اسمع علي. عدد ديال الساعات كثار شريف. نفيق وليد مع 6:30 ديال الصباح، 7 ديال الصباح، وغادي في الظلام، هذيك الساعة الاضافية حتى هي حريره بوحدها، وغادي في الظلام وما وصل لمدرسته حتى شنو مازال، ومن 8 حتى 12 وكياكل في المدرسة ولا يمشي ياكل عند مول الحانوت او اللي عنده الزهر دارهم قريبه ولا كيجي ليه با وامو بالطوموبيل يديو هذوك، راه شوية ويعاود يبدا عاوتاني. راه بزاف، راه بزاف، ما يمكنش. شبعتي على انه موظف. oui، هذاك الشيء اللي قلت، عطيوه خلصه. 8 12 2 6 بزاف. كتطلع لك المدرسة في راسك وكيطلع لك، لانه كتولي، انا بالنسبة ليا ودايوغ كنت كنقولها لوليداتي، ودابا مازال متبع مع بنتي لانه مازال كتقرا، كنقول لها كنت راه بحال الخدمه، ما عندي ما ندير لك، voilà، المدرسة بحال كيف ما حنايا كنمشيو للخدمه، نتوما كتمشيو للمدرسه. واخا، واش بالنسبة لك المدرسة؟